بده ينزل، خلص تعالي رح نزل. انا حكيت اسماء الكرة الارضية والله العظيم. قالت كبسوا. تعال triple. يا شباب triple. يا guys حكمتني. الله لا يوفقك. يا شباب triple. رفيقتي فرطت أول ما لعبت شوي شي عم ببدا. قالت triple. شباب triple. حدا يتدخل، مش عارفين محكومة يا guys. وين اللي عندك؟ أنا مليتها. شو اللي عندي؟ كانه اليوم ما بعرف المباراة، ما ادري. خلصت المباراة. ما ادري وين والله، ما بحب اشير انا، مشكلتي ما بحب اشير. لقيت كبسو يا شباب الجولة. لك score easy يا جماعة، لك عم نحكم هيك. يلا قومي جهزي الفستان، بدي عرض عم ازياء نحكم حلو. هيك سكورات يا guys. قومي جهزي لنا الفستان يلا. ايه بس شو اسمه تربحي، ما بتعرفي يا اخي، بلكي عندي حدا جحفل، بلكي فاتوا داعميني بالاخر وشافوني محكومة، ما بتعرفي، ما بتعرفي. والله. والله والله. شباب يلي بيحبني يكبس، إذا بتوصلوني 50,000 like تكبيس، أكتر حدا بيكبس رح ضيفه. يا اليوم شباب بدي أضيف كل حدا عم يكبس وشير ال live، ووصلوني 1000 share بالله عليكم. الكل يكبس 500 شخص الكل يكبس بال live. شباب، 5 ضغطات على بدي الشاشة. فزعة، الكل يكبس 5 ضغطات على الشاشة وتشير. توصلوني 1000 share، أنا عم طلع، ها عم شوف مين أكتر حدا عم يشير رح أعمل له follow. يلا يا حلوين مع بعض، واشتركوا بقلب ال orange اللي جنب اسمي. يا شباب اكتبوا على الشاشة تكبيس، الكل يكبس، الكل يكبس شباب تكبيس. يا guys كبسوا. حكيت فرجيك. حطي أغاني، شغلي أغاني من عندك. شغلي من عندك مشان الصوت، الصوت عندي ينسمع، صوتي ينسمع. لا شغلي من عندك. شو من عندك حبيبتي؟ لك ما فيني أعلي كتير أنا. وأنا نفسك حبيبتي، كمان أنا عندي جيران على فكرة يعني. أنت معلش تتقلعي، أنا مو مع... أنا عند رفيقتي، أنا مو معلش. استغفر الله، كانت كبسة. هلا تروح شغل أنا. أرحب يا منتصر. نزل آخر شيء صح. لا لا طفي طفي خلاص، طفي خلاص انشغل، طفي مشان ربك، طفي لا تموتي لي الجو عندي مشان ربك. أغانيك هاي بتموت لي الجو عندي. بدي أحط لهم وجه القمر طل. عازم ولودك يلا جاز. اللي عندي شو اسمه، حطي لي هذا وجه القمر، كانت نفسه. يا شباب تكبيس. خلي شو اسمه تروح الدعاية. بدنا عرض ازياء حلو، okay يا عمري؟ Spar dir die Show. Nicht die Qualität. Guys كبسوا. Lohnt sich. يلا قولي لي قومي، اول حكم عرض ازياء، الحكم الثاني كمان نزلني، الحكم الثالث تقعدي بالزاوية وتربطي ايديكي هيك ورجليكي مع بعض وتضلي مربوطة. الحكم الرابع كل ما قال لك اسم بتقولي ارحمني. يا baby.